عام 2025 كان عام حافلاً للألعاب مع منافسة شرسة على لقب لعبة العام. في نوفمبر يأتي العديد من الإصدارات المرتقبة اللي بتتنوع بين الألعاب الضخمة والعناوين المستقلة، مما يجعل هذا الشهر مليئاً بالإثارة لعشاق الألعاب. فيما يلي أبرز الألعاب اللي ستصدر في نوفمبر 2025. معكم بدر من قناة شوترز جيمز، أتمنى لكم مشاهدة ممتعة ومفيدة. ونبدأ باللعبة رقم 1 وهي Call of Duty Black Ops 7، أكبر لعبة في نوفمبر 2025. ستسيطر هاي اللعبة على المشهد مع إطلاقها في 14 من نوفمبر. رغم بعض الانتقادات حول العودة إلى بيئة مستقبلية، من المتوقع أن تحقق نجاح كبير. اللعبة ستتضمن قصة جديدة تكملة لبلاك أوبس 2 لعام 2012، وسوف تكون متوفرة على المنصات بلاي ستيشن 4، بلاي ستيشن 5، بي سي، اكس بوكس 1، اكس بوكس سيريز اكس اس بسعر ما بين 69.99 إلى 99.99 دولار. وننتقل للعبة الثانية وهي Hyrule Warriors Age of Imprisonment، أكبر لعبة قادمة لنينتندو سويتش 2 في نوفمبر 2025. ستصدر في 6 من نوفمبر، وهي لعبة حركة وتسلل تتمحور حول زلدا، حيث تنضم الشخصية إلى حرب قديمة بين غانوندورف ورارو. اللعبة تعد بإثارة كبيرة لمحبي سلسلة زلدا، وسوف تكون متوفرة على نينتندو سويتش 2 بسعر 69.99 دولار. وتأتي في المركز الثالث لعبة أنو 1117 باكس رومانا، أكبر لعبة استراتيجية في نوفمبر 2025. إصدار جديد من سلسلة بناء المدن الشهيرة أنو يصدر في 13 نوفمبر. اللعبة تدور أحداثها في الإمبراطورية الرومانية، حيث يتعين على اللاعبين إدارة مقاطعاتهم وتوسيع نفوذها. وسوف تكون متوفرة على المنصات بي سي، بلاي ستيشن 5، اكس بوكس سيريز اكس اس بسعر 59.99 دولار. أما بالنسبة للمركز الرابع Where Winds Meet، أكبر لعبة مجانية في نوفمبر 2025. لعبة مجانية تصدر في 14 نوفمبر، تقدم تجربة تقمص أدوار في الصين القديمة. تتميز بعالم مفتوح وقتالا مستوحى من فنون الدفاع عن النفس الصينية. وسوف تكون متوفرة على المنصات بي سي، بي اس 5، اندرويد اند اي او اس. سوف تكون لعبة مجانية، ويمكنك دفع 12 إلى 15 دولارا للحصول على إضافات داخل اللعبة. وسيكون معنا في المركز الخامس كيربي اير رايدرز، أكبر لعبة سباق في نوفمبر 2025. تصدر في 20 نوفمبر، وهي لعبة سباق مميزة ستتيح للاعبين التنافس في أوضاع متعددة مع شخصيات مختلفة من عالم كيربي. وسوف تكون متوفرة على نينتندو سويتش 2 بسعر 69.99 دولار. والمركز السادس من نصيب لعبة فوتبول مانجر 26، أكبر مخاطرة في نوفمبر 2025. الإصدار الجديد من سلسلة محاكاة إدارة الفرق الرياضية يصدر في 4 نوفمبر. لأول مرة ستستخدم اللعبة محرك يونيتي بدلاً من المحرك القديم، ما يثير تساؤلات حول تجربتها. وسوف تكون متوفرة على المنصات ويندوز، ماك او اس، بلاي ستيشن 5، اكس بوكس سيريز اكس اند اس، موبايل، نينتندو سويتش بسعر 53.99 دولار.
وبعد ذلك تأتي اللعبة المنتظرة سونيك رامبل، أكبر لعبة متعددة اللاعبين في نوفمبر 2025. لعبة باتل رويال متعددة اللاعبين ستصدر في 5 نوفمبر. تتنافس 32 شخصية من سلسلة سونيك في مراحل مختلفة مع إمكانية تخصيص الشخصيات. وسوف تكون متوفرة على المنصات PC، Android and iOS. سوف تكون مجانية. Coming soon. وننتقل إلى لعبة الأنمي الشهيرة سولو ليفلينج أرايز أوفردرايف، أكبر لعبة أنمي في نوفمبر 2025. لعبة تقمص أدوار مستوحاة من الأنمي سولو ليفلينج تصدر في 17 من نوفمبر. ستتبع القصة الشهيرة لسونغ جينو مع إضافة محتوى جديد لجذب اللاعبين القدامى، وسوف تكون متوفرة على البي سي، ولاحقا في عام 2026 ستصدر للإكس بوكس PS5 بسعر $39.99. وفي المركز التاسع معنا لعبة Moonlighter 2 The Endless Vault، أكبر لعبة في مرحلة الوصول المبكر في نوفمبر 2025. لعبة أكشن ومغامرات تصدر في 19 من نوفمبر. سوف تكون اللعبة جزءاً من الوصول المبكر عبر ستيم، وستوسع آليات اللعبة السابقة مع رسومات ثلاثية الأبعاد، وسوف تكون متوفرة على المنصات PS5 PC and Xbox Series XS. السعر لم يحدد بعد. To grow your store. As you chase that vision, وأخيراً معنا لعبة الأطفال سبونج بوب سكوير بانس تايتنز أوف ذا تايد، أكبر لعبة للأطفال في نوفمبر 2025. تصدر في 18 نوفمبر، وهي لعبة مغامرات ثلاثية الأبعاد، حيث ينتقل اللاعبون بين شخصيتي سبونج بوب وباتريك لإكمال المراحل. وسوف تكون متوفرة على المنصات نينتندو سويتش 2، بلاي ستيشن 5، بي سي وإكس بوكس سيريز إكس إس بسعر $39.99. Goldfish Island, rumored to be the hiding place of the legendary treasure of Captain Goldie. كل هذه الألعاب تعد بتجارب مثيرة في نوفمبر 2025 مع تنوع في الأنواع والأساليب، مما يضمن وجود خيارات ممتعة لكل محب الألعاب. ولا تنسوا تدعموا الفيديو بلايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات ليصلكم كل ما هو جديد بعالم الألعاب. شكرا لمشاهدة الفيديو، أراكم على خير في فيديو جديد. سلام.